كي عشيتو لاباس؟ انا وجدت السحور باللبن، شت ما تخسرش واخا غادي نسحر شيرات طعيم الله الله بالدهينة والزبيب والبيض. ما شهيتكم في الجنة شريت خواتي، وما مرحبا بكم. سلام البنات، كي راكم دايرين؟ اخباركم؟ كي راكم مع الصحة؟ ايوا كاش حلويات بديتو؟ مازال انا شريت حتى اليوم، خرجت نشري شوية صوالح تاع كاطو، غير بغيت نوخر على روحي، مازال ما كملتش قش العيد. كشو قش العيد ولا راه قاعد لي شغل هكا، مازال ما كملتش شريت اخواتي، الله المستعان. بصح شوفوا الغلا، ما عندي ما نقول لكم. شوفوا واش شريت، هذه فرينه، غير حاجة خفيفة بدا ما وخرت كي شغل على روحي، ومازال نزيد la suite. دهان، زدت وحده هكا الحشو تجي مليحة في الحشو، وزدت هذا حي مينا. انا هذه تعجبني، راه عندي وحده كبيرة مبلعه دادا. وزدت شريت هذا transfert، هذا تاع عيد سعيد، فيدير به يعطو ان شاء الله يا ربي. شريت pâte à filo، بنتي بغات البقلاوه التركية، شريتها لها. شريت هادو جاوني 200 وشي، والله انا 200 وشي، 200 وانايا شريت. انا مش غادي نكثر الكاطو السنة كيما موالف، انا ما نكثرش وندير gâteau simple عادي، demi المايزينا اللي يبغوا ولادي، demi ال noix de coco déjà ثاني عندي، demi الكاكاو déjà ثاني عندي، فيه واحد الريحة نقول لكم الكاكاو تاعهم شباب، بصح ما قدرتش نزيد نشري ونوقف هاك هاك الغاشي الغاشي كي تبان لي الكاكاو déjà ثاني عندي. هذا مزابي بصح عنده سلعه روعه روعه روعه، جايب من كل شي، جايب لون، بصح شاله الغاشي عنده غاشي. المهم هذه المشتريات الاولية تاع الكاطو، هاي مازال نزيد ان شاء الله، ومازال ثاني عندي شوية نبدا. اختي ما نكذبش عليك، لو خصني نشريه parce que الميزانية هذو تقاموا لي 200 وشي، ما والو ما جبت والو، شا جبت هذو 200 وشي، ما با الفرينة غير باكية، السميت تاع المقروط ما كاش، ما صبتش بدوه، بغيت مولا ما صبتش، زعما هذو يجوك 200 وشي، والله غير بزاف، الله المستعان. شيرات راني وليت معاكم، غير دخلت من برا راني عايا، سكتو باكو فطوري بقى راه فيا. صبت حريره، درت لوبيا ماشطو، ودرت شي حات الله الله راهم يطيبو بالخف بعلابي بعلابي، ودرت شميتي هاهي طيب، ها هما خواتي غير بشوية صوالح. وانايا طيبت الشربات، شوفوا شتو كرا يجيكم من الداخل حمراء وتبان لكم شابه وكاع تشوها كاع، غير نص كاس ذوبيه الكراميل، ذوبيه مليح كيما نديرو الكراميل، ومن بعد زيديه الماء، غادي bien sûr وين قلت له حليه، عاودي زيدي السكر كاس السكر تاعك، عاودي كملي الماء تاعك. راكم تعرفوا كاع الشربات تاع الشامية كي تجي دايرة. هاي باش خواتي خليتها تبرد، بديت بها هي الاولى طيبتها، قلت بديت بها هي الاولى طيبتها وجبتها، خليتها تبرد، ودروك عاد رميت الشامية تاعي تبرد. راني مريضه شديد، باش كنت عليكم هذا الفونسابل ما نجمتلهاش. وانا نكيت البطاطا وجبتها، غادي نقليها ونديرها في الكوشة ورولي تبدعوني ان شاء الله. ان شاء الله الوصفات تاعي البسيطة والسهله يجوا على قلوبكم، وما تنسوش بال j'aime والاشتراك، وربي يحفظكم. شيرات شوفوا التفاح تاعي راه ينفنف، الله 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 اكبر، الحق العصر اذن. شوفوا كي خرج شباب مع الزبيب درته، والشاميه تاعي ها هي تشرب. شوفوا خواتي، ها شوفوا كي خرجت شابه روعه حيه. شربت غاية. هيا راكم معايا، ما عندكم وين تروحوا. شيراتو نغسل الكوتشينه اليوم، كلشي bio. وريني انا. كنت غلطان، كنت نقرا. قرا. تقبلنا منا ومنكم صيامنا وقيامنا وصالح أعمالنا. تبقى غير ليتي. يعني صور لينا. ماما، مش هذاك البانكيك هذاك. نص. هيا طاولتي البسيطة نهار اليوم. شحال في يوم اليوم؟ شحال رانا؟ 17. 17. دير، هيا دير. شا تقول لهم؟ شا تقول لهم؟ j'aime. هيا طاولتي حريرة، درت هذاك البطاطا في الكوشة، roulé واللوبيا والتفاح. والله يديمها نعمة والمحمد الزوال يا رب العالمين.